السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي. يلا بقى كده مع بعض كده هنعمل أحلى شوربة عدس جميلة ومغذية ولزوم الجو والبرد اللي احنا فيه والدفى كده. تحفة يا حبايب قلبي ومغذية. هنعملها كده مع بعض بأحلى طعم وأحلى لون. خطيرة جدا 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 وكلها فوايد والخضار اللي فيها اللهم بارك تحفة جدا جدا هيديها قوام وفايدة. تحفة إن شاء الله هنجهزها مع بعض. الكميات دي ترجع لك انتي. انا عامله هنا كوبايتين اتنين كبار من العدس. مش بالميزان، عملت كوبايتين كبار. وخدت كده 4 أو 5 فصوص توم على حسب حجم التوم، وبصلتين متوسطين كده، وبصل وطماطمتين وبطاطستين برضو، ولو كبيره بطاطسيه واحده وجزرتين كبار. كله قطعته باي تقطيعه، مش معتقدين باي يعني شكل معين. وجيت هنا على النار هنجيب حله بتاعتنا، ويا ريت تكبر معانا عشان لا العدس يفور مننا. هنحط معلقتين من الزيت او معلقه من الزبده ومعلقه من السمنه حسب ما تحب، معلقتين من الزيت مع معلقه سمنه سايحه، او حسب ما تحب الماده الدهنيه. انا حطيت زبده بقر وحطيت معلقه سمنه سايحه، ما حطيتش زيت يا حبايبي. بالشكل عشان تبقى كلها فوائد كده ان شاء الله، يعني مش زيت يعني مش مشكله ولا حاجه. هنشوح بقى، ننزل بالخضار ده كله اللهم بارك، هنديله تشويحه مع بعض جميلة جدا جدا، ومش هنحط حاجة قبل حاجة، كلها بتحصل بعضها وكلها يعني عادي جدا جدا. اهم حاجة ان احنا نديها تشويحة جميلة جدا جدا. الخضار ده بيطعم بيبقى جميل جدا جدا بأمر الله. بتلاقي فيه فرق جامد جدا جدا بينها بين التشويحة وان احنا نحطها كده على طول كلها. بعد ما بنشوح يا حبايب قلبي الخضار كويس، بيكون غاسلين ال- العدس ده مرة واتنين وتلاتة واربعة كويس جدا جدا. تحت الحنفية في المصفى بتاعتنا ومصفيينه كويس. وبعد كده بقى بنحط العدس نشوحه كده، نحس ان هو اتحمص مع الخضار ده كله. البطاطساية بتدي قوام كده جميل جدا جدا. والجزر والبصل والقوطة بيدوا تسكيرة تحفة، والثوم بيدي نفس خطير للشوربة بتاعتنا. كل الحاجات دي كم فوايد غير طبيعي يا حبايب قلبي. وفي الشتاء ده بقى جميلة جدا جدا بتدفي تحفة جدا. اول ما نتاكد ان كل السوائل كل الخضروات بتاعنا مع العدس تشوح كويس جدا جدا، بنجيب معلقه من الكركم. انا احط هدي التوابل تحميصه هنا كده. محدش يستغرب، جربوها هتدعوا لي. معلقه من الكركم، معلقه من الكزبره، معلقه من الكمون، ومعلقه من الملح. وهندوق بقى طبعا الحقيقة بتاعنا حسب كل رغبة كل واحد. هنا بعد ما هو شوحت الحاجات دي كلها مع بعض، واديت التوابل تحميصة كده مع الخضار والعدس. اكون غالية المية معايا، بيفضل ان المية تكون مغلية. ويا سلام بقى لو في شوربة، يعني بتنقلها نقلة تانية وبتزود يعني قيمتها الغذائية بطريقة غير طبيعية. انا كان عندي شوية الشوربة دول كده، ضفتهم وكنت غالية الكاتل المية وزودتها كده يا حبايب قلبي اللهم بارك، كانت ريحة وطعم خطير. لو انت ما عندكش شوربة وبتحبي ال- المكعبات هتحطي مكعب او على حسب الكمية عندك مكعب او اتنين، واغطي عليها. بتستوي كده يا حبايب قلبي، التشويحه دي بتخليها تستوي معايا قوام. واول ما تستوي كده بطفي عليها اللهم بارك، تحفه لون وريحه وطعم. والله يا حبايب قلبي كانت خطيره جدا جدا بالصحه والراحه على قلوب اللي اكلوها. لو هتضربيها في الخلاط بتسيبها تبرد تماما تماما يا حبايب قلبي، عشان العدس مش بيبرد بسهوله ما يحرقش معاك الخلاط. انما لو بالهاند بلندر هتضربيها قوام بقى عادي مفيش اي مشاكل. هنضربها كويس جدا جدا لما ناخد بقى القوام الناعم الجميل ده. لو انت عاوزه تزودي اي بهارات او اي توابل، انا هنا حطيت نص معلقه شطه ناشفه، او لو بتحبي برضو تحطي قرن شطه سبايسي مع الخضار في الاول، وحبه كزبره كده ناشفين وحبه مطحونه وحبه كركم، وظبطت الحياء بتاعي اللهم بارك. ومعلقه كده او معلقتين شعريه لو بتفضليها. ما بتفضليهاش عادي. انا حمرت معلقتين اتنين من الشعريه وضفتهم كده يا دوبك قلبه واحده كده، كانت تحفه يا حبايب قلبي. والقوام ده برضو حسب ما تحبي. انا بصراحه عشان تبقى مغذيه جدا وللاولاد اللهم بارك ولينا كمان كنت سايباها تقيلة. لو انت بتخففيها بقى خففيها براحتك. تحفة يا حبايب قلبي، يا رب يا رب تكون وصفتي تعجبكم وتجربوها بطريقتي. واللي عجبته الوصفة يا ريت ما ينسانيش من الاشتراك في القناة لأول مرة يشوفني، والضغط على زر الجرس وكومنت حلو كده يا حبايب قلبي، والصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، والدعاء لإخواتنا بالنصر والتمكين. القوام بتاعها خطير والريحة رائعة والطعم
يعني حدوتة كده، فعلًا خيال. إن شاء الله يا حبايب قلبي تجرّبوها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحفة يا حبايب قلبي، خطيرة جدًا، جدًا، جدًا. فين اللايك والكومنت الحلو اللي من قلوبكم الطيبة ديّة، يعني إن شاء الله ما تنسونيش. ربنا كده إن شاء الله، إن شاء الله يقلِّب بين قلوبنا ودايمًا مع بعض.